السلام عليكم احبتي، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنايا في هذا الفيديو هذا غنشارك معكم كنافه جوهره بريستيج، كتجي رائعة ومقرمله للفطور ديالكم الحلو ديالكم. هنا كنجيب الكنافه كنبسسها بالزبده والزيت وسكر glacé، وكنجيب ال moule ندهنو بالزبده وكنبريسي هاد قول اكثر من نص ديال الكمية ديال الكنافه حيت كتكون القاعدة، وكنبريسيها وكندخلها الفران تتحمر على درجه 160 170 درجه، ونخرجها نسقيها بال sirop. كنجيب ال crème pâtissière ديالي كنطربها وكنديرها في واحد ال poche، وكنبوشي الكريمة ديالي وكندير عليها الطبقة الاخرى اللي هي رقيقه من الطبقة الاولانية، كنقطعها على 4 وكنحطها فوق ال crème pâtissière ديالي، وكنزينها بالشوكولا ورقائق اللوز. لكم الاختيار.